ملكوش وجود وشفافين، ما فيكوش رجولة مش متشافين. فيكو الدخلاوي واحدة واحدة زميلي عالرايق، اصل اخصامنا بتضايق، دول اخرهم شغل زايق، واحنا دايما في العالمية، اللي يسمع اسمي خان، وسط الزحمة بكون متشال، يلا نعمل للاكتفال، للعيال ولاد الغزية، للعيال ولاد الغزية، ارض الجيزة دي الياكال، احنا في حروبنا نعمل بلاوي، عمره ما يجي على الغلبان، السيطرة اسلام شعراوي، والزعيم ايمن شعبان، دايما على الحق يعمل بلاوي، دايما على الحق يعمل بلاوي. ادعالي مفيش مهاودة، اصحى لوصول الفراودة، في الحروب لنا اعلى جودة، وانتوا لسه بترضعوا، اوعى تنسى انك قليل، انت بالنسبة لي عيل، مش بشيل لكن بشيل، اي عوانة بفجعه، الكلام ما بيشغلنيش، اكبر ما فيكم ما يوصل لي، لو عالسلاح ده انا مون جيش، بس هاتوا راجل يشتري، ايوه طيب من جوايا، بس وقت الحد جناية، اوعك يلا تتحد معايا، اصل في التخطيط مفتري، اصل في التخطيط مفتري، كل واحد شنبه خضر، صف كيميا كمان وبطر، من يسن ومن يقدر، ده انتوا كيفكوا اهم شيء، لما اقول لازم هتسمع، انت باهت وانا بلمع، والحساب ما بينا يجمع، هنتقابلوا في اي طريق، الكلاب كلها متسابة، يلا نضرب بالسحابة، هنا قتل ومفيش اصابة، في الملاعب مدمرين، قتل كفك هنا على كفي، لما نوعد احنا نوفي، اللي يتحدانا متوفي، توينز بنجنن ملايين، توينز بنجنن ملايين، شقلطوني في بحر بيرة، دغري سكنت الأميرة، في الجمال حلوة وخطيرة، مش بشوف زيك يا بطة، بحر عشق وموج محبة، انت ساكنة الروح يا شابة، قشطة عسلية ومربى، مفيش منك في أي حتة، ما تبطل تعيش عليا، اللي هتيجي تحت رجليا، على مين يلا انت فيا، ليه بتيجي تعمل فنان، انت يلا عيل ملكوليا، واقع من انو ميداليا، هديك بلحم تمبليا، تسقط على ارض الدم، تسقط على ارض الدم، فرقت فرقة قرش، دول قالوا يا مراحب، ولما خلص القرش ما لقيتش ولا صاحب، اصحاب بقت ملاعين، كل العيال صاته، ممكن عشان حجرين يخلع من اخواته، صاحبي مجدع مع البنات، عندي يقفل التليفونات، الدنيا خربانه في النايتات، علي تجي وعدميلك تقيله، كله منسى عشان مش فاكر، كله بايع كله ناكي، لا خلاص بطلت عزاكي، بقيت دايب كل الليله، في البلاله الصحبه عايشه، والرجوله في الميه بايشه، ايوه شاب دماغي طايشه، بس عارف مبدئي، انتوا مني يجيلكوا جلطه، في الوشوش هديكوا بلطه، مش بفوت اي غلطه، في المعارك واتشقي، في المعارك واتشقي، يا عيال جباديب وعرايس، انا شغلي جلب مش عايز، ما تجيش وتعيشوا بالدور، اصل انتوا علب وعرايس، هلفت ما تمش بيكم، انا عندي كفاءة راسيكم، بس بسيبكم بمزاجي، عمري ما هشكر فيكم، عمري ما هشكر فيكم، سبعين ايوه غلاوي، احنا نحب اللي يحبنا، السيطرة اسلام شعراوي، اسمه مشرف ارضنا، بالحب محبوب من الجدعان، مالي تمامه في اي مكان، قلنا عمود كردان الجيزة، التقيل ايمن شعبان، التقيل ايمن شعبان، ارض الجيزة تتشرف بيه، فتح محدش يجي عليه، عالم الطوابق اسلام سنوفة، كل الدنيا بتشهد ليه، عنده رجولة بتكفي الدولة، يعني قصاده ممنوع المزاولة، المحل المغالي زكي، مش بيزامل الناس العوالة، خمسة عليك يا ابو الصحاب، انت بجد سند الشباب، اللي مشرف كل اخواته، الرجولة مصطفى خطاب، احنا ما بنحتاجش السندة، علشان ربك مدينا المسعى
نفسينا كلمة تقلب طريق وراح واللي عادي هيموت في الحال اللي تصيد طريقة ساعة عايش بطل وسط الأبطال ما بجليش لو كان على موتي أنا بحب الناس كلها لما نقولوا الفارس بودي حقه بيجيبه في وقتها الناس منه بيحتاروا في الحرب بيضرب ناره المس على ريس كيتو أيمن النوبي أبو جاره وفي قربك أنا بتمنى ويا رب تفك الدقيقة أخونا عادلكوا اشتمنا يوم خروجك تبقى حقيقة ده أنا حقي باخده بدراعي وبصاحبي وأخويا براعي المس على صاحب صاحبه الباشا إبراهيم مراعي اللي يصورك يتظبط ده محدش هنا يتنطط الناس كلها بتحبك يا مسيطر يا بدوي صفوت اسمنا يا العالي عليكم علشان عمرنا ما نخون القاسم معتز كيكو الشيخة مصطفى هارون مهرجان يدوش الوداد احنا يا ناس عاملين قلبان حمو بيكا يعني المصير حسن شاكوش اجمد فنان شبحنا فيكو الدخلاوي التوزيع بيجن الجاد الكلامانسي اسلام المصري قلمه بيضرب من المليان